أعزائي متابعين قناة كرافتونيا للحرف اليدوية وكل ما هو جديد. النهاردة هننفذ مع بعض الجوانتي التريكو ده اللي من غير أصابع. هنفذه معاكم بالنول الدائري خطوة بخطوة. تابعوا الفيديو للآخر واوعوا تسيبوا أي حاجة من الفيديو. يلا بينا. نبدأ بسم الله. الأدوات المستخدمة استخدمت النول الدائري اللي فيه 24 مسمار وإبرة النول والمقص وإبرة التنظيف، واستخدمت خيط رفيع لونه موف وخيط سميك شوية لونه رمادي. ممكن تستخدمي الرمادي نفس سمك الموف بس يكون على فتلتين. تمام. الفيديو ده يا جماعة لازم تتابعوه خطوة بخطوة. انا عملت لكم الخطوات، هو عبارة عن 8 خطوات، وعملت لكم البوينت المهمة او النقط المهمة هتروحوا لها فين عشان كل ما تعوزوا ترجعوا، لان هو عايز تركيز. وقت ما ركزتي خلاص الدنيا بقت سهلة. هنبدأ. اول حاجة هنعملها هي عقدة البداية، وطبعا بنلف الخيط من قدام لورا وبعدين نرجع نسحبه بالطريقة اللي احنا متعودين عليها. بعدين نشبكه في المسمار الخارجي اللي هو بتاع عقدة البداية اللي هو ده، ونقفل على مقاس المسمار، ونيجي بقى نلف الخيط الرفيع اللي احنا حطيناه على كل المسامير 24 مسمار معانا بطريقة الاي وراب، او كأننا بنكتب حرف الاي بالانجلش. كده خلصنا لغاية اخر الدور، لفينا بطريقة الاي وراب. الدور اللي بعد كده بنلفه بطريقة اليو وراب او بطريقة حرف اليو، دي زي ما احنا شايفين بنلف الخيط على المسمار فوق الغرزة الموجودة، بس بنلفه نص لفة بس، وناخد الغرزة اللي تحت نخرجها من المسمار خالص بس ناحية الخلف. هنكمل بطريقة اليو راب دي لغاية ما نعمل 25 صف، او ممكن نكتر. انا الخيط اللي انا جايباه ده رفيع كده زي الخيط المهير، ولذلك انا كترت وصلت ل30 صف مثلا. فانتي حسب ما الخيط يكون معاكي او حسب رغبتك انتي عايزة الاطار يكون قد ايه. تمام. فانا هشتغل لغاية، اهم حاجة اللي انتي تفتكري العدد اللي انتي عاملاه عشان يبقوا الاتنين جوانتي نفس العدد ونفس المقاس بالظبط. هاجي انا هنا بقى في السليب نوت معايا او العقدة اللي انا عاملاها ما عادتش مهمة بالنسبة لي، واخرجها ادخلها في نص الشغل عشان ما تعطلنيش وانا بشتغل، لان الشغل هيبقى مشدود عليها. وزي ما اتفقنا هنكمل لغاية النهاية لغاية ما نوصل ل25 صف بنفس الطريقة. وبعد ما نخلص ال25 صف دول هنبدأ نعمل تكنيك كده عشان نعمل الإطار بتاع الجوانتي. أنا كده خلصت ال25 صف وقصيت الخيط، وهبدأ أوصل اللون التاني اللي هو اللون الرمادي بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. أعقده عقدتين جوه كده بحيث ان انا كده وصلت الخيط السميك او الخيط اللون التاني، وابدأ اقص الخيط. تمام. وابدأ اجيب اول دور خرج معايا خالص احطه على المسامير فوق الغرزة التانية. اعمل كده لكل الجرس، اجيب الطرف اللي تحت خالص احطه على المسامير بنفس التكنيك ونفس الطريقة اللي انتوا شايفينها دي، وما فوتش ولا مسمار. نخلي بالنا كويس واحنا بنعمل كده عشان نقفل الاطار كده معانا هيبقى طبقتين وهيبقى ضيق على مقاس معصم الايد معانا. وبعد كده هبدأ اجيب الجرزة اللي تحت اخرجها على الجرزة اللي فوق واخرجها خلف المسمار خالص. يبقى بجيب الجرزة اللي تحت اخرجها على اللي فوق واخرجها خلف المسمار خالص.
بعد كده ده ميعاد غرزة الجارتر ستيتش، والغرزة دي عبارة عن صف عدل وصف مقلوب او صف غرزة الايوراب وصف تاني البيرل ستيتش او غرزة الغرزة المقلوبة. هبدأ ألف بطريقة اليو راب، وبعد ما خلصت لف بالطريقة دي ببدأ أجيب الغرزة اللي تحت أخرجها على الغرزة اللي فوق، الغرزة اللي تحت أخرجها على الغرزة اللي فوق، أخرجها خلف المسمار خالص، وأكمل بالطريقة دي لغاية آخر الدور. وده ميعاد الغرزة المقلوبة أو البيرل ستيتش، وفيها بندخل الإبرة جوه الغرزة اللي معمولة ونسحب الخيط، بندخل الإبرة كده ونسحب الخيط من جوه الغرزة. تمام، وبعدين نسحب خيط بالطريقة دي، نخرج الغرزة الأساسية ونحط الغرزة اللي سحبناها ونشد الخيط كويس. تمام، احنا بنسحب خيط من جوه الغرزة، وبعدين بنستبدل الخيط اللي احنا سحبناه بالخيط الأساسي ونعقد كويس او بنشد كويس. نفضل مكملين الجارتر ستيتش، وهي اللي عبارة عن غرزة عدلة وغرزة مقلوبة، لغاية ما نوصل لقد ايه، لغاية ما نوصل ل12 صف. 12 صف، او بنجيب المسطرة وبنقيس 5 سنتي. اما نوصل لغاية 5 سنتي هنوقف وهنعمل نشتغل بطريقة الفلات او بالطريقة المسطحة زي ما احنا شايفين. هنعمل الغرزة العدلة بس هنلفها زي ما انتوا شايفين عكس اللفة اللي احنا لفيناها، زي ما عملت معاكم الشال المسطح بالنول الدائري، كنت بلف الجرزة العدلة عكس لفة الجرزة المقلوبة. طيب انا عملت كده ليه؟ عشان اسيب مكان لفتحة صباع الابهام في الجوانتي. تمام، وهنيجي برضو نقلب الجرزة اللي تحت على الجرزة اللي فوق بطريقة الجرزة العدلة العادية جدا. بنجيب الجرزة اللي تحت نقلبها على اللي فوق ونخرجها برا المسمار للخلف زي ما احنا متعودين على الطريقة دي. وهنبدأ نعمل الجرزة المقلوبة في الناحية التانية زي ما الخيط موجود. هنشتغل عشان برضو نسيب الفتحة بتاعة الإبهام زي ما اتفقنا. الغرزة المقلوبة زي ما اتفقت معاكم أو البيرل ستيتش، بندخل نسحب الخيط من جوه الغرزة بإبرة النول، ونستبدل الخيط اللي احنا سحبناه بالخيط اللي موجود على المسمار نفسه.
وبعد كده بعد ما نخلص ال6 ادوار بطريقة غرزة عادلة، غرزة مقلوبة بس بالطريقة الفلات او الطريقة المسطحة، بنرجع نعمل ايه؟ بنرجع نشتغل بالطريقة الدائرية العادية اللي احنا كنا شغالين بيها في الاول. بنلف الغرزة العادلة زي ما احنا متعودين في الاتجاه الصحيح زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. بلف الغرزة بطريقة الاي وراب في الاتجاه الصحيح او بالطريقة الدائرية اللي احنا بدأنا بيها اما جينا نشتغل بالخيط الرمادي. وبعد كده برضو بشتغل الغرزة المقلوبة برضو بالطريقة العادية. وهنكمل بالطريقة العادية دي لغاية ما نعمل 6 أدوار كمان بالطريقة الدائرية زي ما اتفقنا. ال6 أدوار دول بنعملهم غرزة عادلة، غرزة مقلوبة أو طريقة الكارتر ستيتش. وبعد كده زي ما انتوا شايفين انا نهيت الشغل معايا بغرزة عادلة، وبعدين ربطت الخيط عقدته بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي عشان انا كده بدأت اغير اللون. تمام، اعقده كويس بحيث ان انا الرمادي هو اللي يبقى طالع عليه الدور، وابدأ اقص الخيط التاني. تمام، انا قصيت الرمادي لان انا دلوقتي هستخدم الخيط الموف الرفيع بس هستخدمه على فتلتين عشان الحتة دي ما تضيقش معايا قوي، لان انا هدخلها في كفة الايد فعشان تبقى مريحة بالنسبة لي. وهبدأ انهي الشغل بغرزة عدلة بطريقة الاي وراب زي ما انتوا شايفين كده. دي اخر غرز، اخر دور تقريبا هعمله، وبعد كده هيتفضل لي الدور بتاع التقفيل بتاع الجوانتي. فانا دلوقتي بجيب الغرزة اللي تحت احدفها على الغرزة اللي فوق واخرجها خالص برا المسمار، بس بخرجها خلف المسمار او جوه النول. تمام، وكده اكون انا خلصت معاكم اخر دور. وبعد كده هيبقى ميعاد ايه؟ ميعاد الدور بتاع تقفيل او الكاستنج اوف. الكاستنج اوف ده باجي اعمل مسمارين زي ما انتوا شايفين كده، بألف عليهم الخيط بطريقة الاوراب واقفلهم بالطريقة اللي احنا عارفينها العادية. تمام، اللي هو بخرج الغرزة اللي تحت على الغرزة اللي فوق بالطريقة دي، وارجع اخد الغرزة التانية احطها على الغرزة الاولى اللي انا قفلتها، وارجع اخرج الغرزة الاولى على الغرزة التانية. تمام، واشد الخيط كويس معايا، وبعدين ارجع اخد الغرزة دي ارجعها مكانها على المسمار ده. تمام، ارجع اقفل غرزة تانية. تمام، وعملت غرزتين، المفروض غرزة اخرج الغرزة برا المسمار، ارجعها على الغرزة اللي قبلها اقفلها كده. انا بقفل الغرزة، اقفلها بالطريقة دي، اخرجها برا المسمار وارجع ارجعها مكانها الطبيعي او مكان الغرزة التانية. اقفل غرزة، اعمل ايه وراب، اخرج الغرزة، اخد الغرزة دي احطها على الغرزة التانية. تمام، اقفلها، اقفل الغرزة التانية بالغرزة دي بالطريقة دي، وارجع اخد الغرزة دي احطها مكان التانية، واكمل بالطريقة دي لغاية اخر الدور.
وبعد كده خلاص بعد ما نخلص الغرزة الأخيرة بنيجي بإبرة التنظيف أو بإبرة الكروشيه، وأبدأ أتخلص من أي خيوط زيادة جوه الغرز، أخبيها جوه الغرز وأعقد كويس عشان ما يفكش معانا. وبعد ما أخبيها جوه الغرز وأقعد أقص الخيط، ناخد بالنا كويس اللي احنا بندخل بين الجرس بطريقة تكون حرفية شوية وما تبينش بواقي الخيط، وهقودها كويس كده. اكون خلصت معاكم الجوانتي بالتفصيل الممل خطوة خطوة. ياريت لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك، ومستنية ارائكم واقتراحاتكم في تعليق، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وشكرا لمتابعتكم ليا، ووعدكم ان انا دايما هحاول اجيب لكم كل جديد، واحاول ان انا دايما اكون واضحة في طريقة شرحي. وبرضو مستنية تعليقاتكم وارائكم، ومتنسوش سبسكرايب للقناة. وباي باي.